اللهم اغفر لوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم جازهم عنا خير ما جازيت به والدا عن ولده. اللهم أسعدهم سعادة السعداء. اللهم إنا نسألك لهم خيري الدنيا والآخرة. اللهم ومن مات منهم فاجعله في أعلى عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم وأوسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد وجميع موتى المسلمين.